على بالي راهي تلفت لكم هذه الايامات واش ديروا الوجبة تاع الافطار. Eh ben جبت لكم هذه الوجبه. Abonnez, j'aime, commentaire. Donc في récipient جيبي poulet haché والملح وتوابل الدجاج والثوم بودغه. هنايا دوك حليها كامل على سيلوفان، وبعد هذاك ال poulet haché ديريه في bol باه يدير لك الشكل تاع شكل ال bol. هنا كان عندي برغل مع برغل كنت مطيبته من قبل، ودرت فروماج، ومن بعد هناك حطيتهم كامل في هذاك ال bol، ومن بعد غطيتهم كامل بال poulet haché هذاك اللي عندي، ومن بعد سقمتهم بالسيلوفان ولا papier film، ومن بعد خرج لي هذا الشكل. هذا الشكل اللي نحن نحتاجوه. ومن بعد ديري في bain-marie ولا حمام مائي هكا حتى كي يحكم ال poulet haché la forme تاعو. هنايا نحي هذاك السيلوفان ولا papier film، نحيهم، ومن بعد عاودي رجعيهم في ال moule. رجعيهم في ال moule. انا كانت عندي la sauce tomate من قبل وجدتها، مسحت كامل على الوجه تاع ال poulet ولا الكريات هذو ب la sauce tomate، ومن بعد رجعتهم لل four قيس ما يتشواو لي ولا يتحمروا لي. كي يتحمروا لي نعاود نرجعهم، نعاود ندير لهم la sauce tomate ونزيد ندير لهم الفخوماج اللي كاين عندي. انا هنايا درت fromage râpé، ومن بعد نخليهم يتغاتيناو، ومن بعد نعاود نخرجهم. وهنا راكي وجدتي وجبة افطار présentable. بصحتكم وصحة فطوركم. الى وصفة اخرى باذن الله، وما تنساوش اذا اشتركوا في القناة وزيدوا j'aime و commentaire فضلا وليس امرا. مع السلامة.